كسلة. هاي ندي ود الفاشل ده، تفضل. مساء الخير عليكم. آه نور والله. اي طبعا عبرك يعني بحيي القوات المشتركة طبعا. تفضل هاي. وبحيي القوات المساندة طبعا، والمحاور طبعا بتاعت كردفان شغال، والمحاور بتاعت فاشر شغال. ولو لاحظت ابو الجود طبعا سيج مشى تشاد يعني، وده كله طبعا في المرحلة الجاية، طبعا الخريف ده قبل ما ينتهي طبعا حكومة التاسيس ذاته يفرتك بجري. تمام. وده كل التوقعات يعني، وانتوا حتكونوا النشطاء بتاعت الميديا. تمام. طيب انا ارد لك. طيب اول حاجة، ما هو احلام زلوط دي ما سمحه خلاص شديد يعني، حلوة يعني. زول لما يكون قاعد عندي شيبسي وخدت له كده يا زول كوباية شاي ولا بارد، فالشيبسي كده زي باعتباره في اوروبا زي التسالي، يو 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 كده، امور طيبة طبعا، صح؟ انت تعرف تماما انه الدعم السريع ما واقف على اشخاص، يعني دائما ابدا انت لو مسكت العقلية بتاعت الشماليين ده، والله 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 تتعب ساكت، والله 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 تتعب ساكت، والله بتتعب روحك ساكت. ليه؟ لانه الناس ديل يعني، شوف انت لاحظ يحصل حاجة، يعني مثلا جوج وماجوج قالوا خلاص طلعوا انه هو نبي وزول كويس وحبوه وداري يحتضنوه، هم ما دارين انه ما دعامي. لا، وفي فرق بين دعامي دعامي يعني. جوج وماجوج ده دق ذخيرة لما الناس طروا في دخان، فما بينفع تاني، زيه وزي الجريد وزيه وزي جده، ما نافع، صح؟ لكن هم عشان يسوقوا به الخط ده، عشان يشقوا به الصف، عشان يضربوا الناس مع بعضهم، عشان القبائل تندق، لكن ما حبا لهم. ده واحد. اثنين، برضه بغال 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 بغال، فالاسلوب ده رخيص، انا ما شغال به. فالاسلوب ده انت قبل اليوم ساقونا فيه في جنوب السودان، اللي حصل شنو؟ الجنوبيين في النهاية الجنوبيين يحتضرونا، نحن لاجئين. اتعدى اي سوداني جنوب السودان ده ما عجبك، هسه بكره شيء بكره امشي، لو ما فيه امن واستقرار امشي طوالي. قاعد في الجنوب ليه؟ ده فارغ ساكت. واحد. اثنين، بالنسبة للفاشر، الفاشر هاي والله لو انا في محلك في الفاشر ده ما بيتكلم، اتكلم اقول شنو؟ والله ما اتكلم. ليه؟ قول لي ما اتكلم. في الفاشر كلهم مشى جبل مرة. ما ده ارد لك، ده نقاطك، ما ده نقاط، ما ده نقاط، انت ذكرت نقاط. انت لما تقول نقاط، النقطة الواحدة انا بقعد فيه 5 دقائق. انت لو انا هسه لو داير افتح كده بس اخليك هسه تاني تقول ثلاثة نقاط اتكلم فيه نص ساعة، اخليك تاني تتكلم ثلاثة نقاط اتكلم فيه ساعة، لغاية الوضع لغاية اصلي الصبح في ال live ده. يعني احنا بعدين رادي يا بابا. طيب شوف الموضوع بتاع الفاشر ده، لو انا في محلك هاي والله ما بيتكلم، ما بيتكلم. ليه؟ لانه الفاشر ده حالتها يبكي الحجر، يبكي الادو، لانه الجيش ده دين دين حجر، جيش ما بيتحاصر، ما في حاجة اسمه جيش بيتحاصر نهائي. جيش اي جيش بيتحاصر، جيش عنده ثلاثة خيارات: يا يموت، يا يعسروه، يا اسير، يا قتيل، يا جريح، يا منتصر، اربعة. ما في حاجة اسمه جيش يتحاصر، لا. لكن يعتقل واحد، اثنين، 10، 20، معلش، لكن جيش يتحاصر، لو يتحاصر بفك الحصار، دقش بدقش، موت موت، حياة حياة. دنا انت محاصر. جيش يتحاصر ويحفر تحت الواطه ويكون معاه مواطنين، يكونوا دروب بشرية لغاية اكلهم ينفس، لا تقدر تمرق. هسه الدعامه ديل محاصرين، جيب لي الدعامه محاصرين وين؟ دعامة عندهم حفر قاعدين يخشوا تحت الواطه؟ لا، قاعدين على تاتشراتهم ده ماشيين. لو انت في دارفور من الفاشر ما قادر تمشي نياله، معناته انت محاصر، لو حتى ما محاصرين الفاشر. مش تجي تنبح يوم تقول يا جلابه تعالوا فكوا حصار الفاشر. انت بتتكلم مع منو؟ تتكلم مع منو؟ تتكلم مع الجلابه القادات هم ماسكين الجيش، والجيش من اولادنا هنا. ما نحن الكلام ده نحن قلنا قدامك انت. انا بكيت في موضوع بتاع الجنينة ده لما انطرشت الدخان. انت احسن مني انا؟ الجنينة احسن من الفاشر ولا احسن من زالنجي ولا احسن من نيالا؟ انت تفهم وين؟ ده واحد. انتم محاصرين بين الجيش وبين المشتركة، انت ما بتتكلم. موضوعك مطرشك. موضوع بتاع الصحراء هناك، في الصحراء دقيت دق الطماطم، ده ما جيش. والجنوبيين كانوا ما بيتحاصروا نهائي، ما حصل نحن حصرنا الجنوبيين نهائي، يا دقشونا يا دقشناهم. ليه جبل بنقو؟ ليه جبل كجور؟ ما في. هذا كلام فرق ساكت. انت موضوع، وبعدين ما كاسجيل وما عارف بتاع وهناك وساق البتاع، طردناهم ومشوا وجروا، وجروا الثاني خشوا هناك وبتاع انسحبوا وبتاع، يا هذا كله. مجرد ما الخرطوم دي اتدمرت، انت تاني اقلع من الموضوع. لو ما جاء حريه، سلام والعداله، انت بتدفع الفاتوره. جيب لي هسي ده مره في السودان مشلحته، مقطعه، جعانه، قاعده ولا في الخيم في الثياب، اكثر من نسواننا هنا. حتى لو انا مختلف معك، برضه باعتبار امي، ولو اسيتم لناس الفاشر باعتبار اسيت امهاتي انا. لو حتى انا مختلف معك اسيتم، انا اسيت نفسي. غصبا زول مبشتن زي نسواننا نحن، اذا معناته هم الخلام يتبشتروا شنو؟ عدم راي حقنا نحن وعقولنا الحامض وعدم تفكيرنا الساذج، وبنحبه حب الذات والتكتل القبلي الوسخ. جيب لي مرة بعد الحرب حصل في الخرطوم، الشماليين اتحدوا واتفقوا سريع وعملوا، شفت، صناديق كويس، والان بياكلوا اهلهم بتحت under table ورجوا اهلهم، وهسي قاعدين بالخراب الخرطوم والمدني الان قاعدين، وفي شمال السودان قاعدين، وفي بورسودان قاعدين. ما في شماليه قاعده في خيمه ولا قاعده في توب ولا قاعده في بتاع، ما في. فانت يا اوعى اوعى افتح مخك. ما في مرة في السودان مشلحطة زي امهاتنا اللي قاعدين في دارفور، ما في. ولا تقول لي ولا في جبال النوبه، ما في كلام زي ده. بخشوا ليه كوده هناك؟ كوده عمر البشير لو كحروا بشطه ما يخش كوده، ولا يعني هيقدر يخش ليوم الدين. ديك لا من الاخر. يا احمد كسر، تتكلم عن انه المرة في دارفور مرة مشلتها ومرة قاعد يعاني. السبب بتاعت المعاناة ده ما الدعم السريع. لا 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 لا. الدعم السريع ده لا، لا، مفترض لا. يحصل حربه في الخرطوم هناك. لا لا. لكن السبب اللي بخليه يرجع لا، لا، دارفور لا، ويشتت السبب المعسكرات ويضرب زمزم ويضرب فاشر ويطرد المواطنين شنو؟ ما لا، هو لا، لا، هو اللي شلتح المواطنين لا، وهو لا، شلتح لا، النساء. السبب انت، سبب انت، ما دعم سريع ولا دفاع دعم سريع. دعم سريع ده انا كنت ضده، وحياة الله بيني وبينه ما صار الحداد. انت ما اتكلمت في الدعم السريع اكثر مني انا، ولا حاربت الدعم السريع ده اكثر مني انا بالميديا كده. طيب، لكن السبب انت. كيف انت؟ اول حاجه، في دعام عنده طياره؟ لا. سلاح الطيران ده الطيارين منو؟ اي طياره ضرب اهل دارفور من 2003 ديل شماليين. انت حارس ابوك ولا امك ما تتكلم معاهم هناك. ده واحد. اثنين، لو كلكم اتفقتوا لقيتوا كتله واحده، الدعم السريع بيجي معاهم معاكم اتفاق عديل كده لو انتوا الدعم السريع ده قاعد 20 سنه، هو ذاته واقف ضد التغيير 20 سنه، يعني هو كان العبيد بتاعت الجلابه. لحظه، انتوا لو اتفقتوا اقوى من الدعم السريع. الدعم السريع لا يعمل معاكم اتفاق. لو انتوا اتفقتوا في كتله واحده، ما في زول بحبش زولكم، ولا في زول بحبش طفل ولا مره ولا راجل. اتفقوا في قياده واحده، الدعم السريع طوالي بكره. حركه شعبيه الدعم السريع فات اقوياء اشداء سياسيا وعسكريا، بعد لهم طوالي حبابكم الف بتاع 1 + 1 = 2. اتدقوا مع الدعم السريع 2013 لما انطرد دخان منك انت. انت لو الليله، انا كنت اتذكر زمان قلت لكم اتفقوا كلكم وجيبوا سلاح من اسرائيل. شفت، من اسرائيل جيبوه، من امريكا جيبوه، من بريطانيا. طبعا لاقيط اي قبيلتي قبيلتك قبيلتي قبيلتك، هم ما بيقولوا زي ده. بيتفقوا، حتى الشماليين بيتفقوا ويكون في كتله واحده. الحركه الشعبيه بيتفقوا. انتوا حركات كلكم، انتوا سبب البشتنه وسبب الاهانه. يعني انت 10 نفر قاعدين في البيت. هو الدعم السريع يا احمد كسر ما مشكلته ما مع الحركات المسلحه. امشي يا ده، لو اتفقتوا انتوا اشرس من الدعم السريع واقوى منه، تكونوا في كتله. الدعم السريع بكره بيجي بيوقع معكم. قبل اليوم لما اتفقوا ناس مننا، مش الدعم السريع قاعد معهم، قدام 70 مليون دولار، 70. قال لهم تفضلوا حكون والله تاني ما نشاكلوا و stop، خلاص مشاكل معكم. ما اكلتوا 70 في المليون. انتوا الليله يا جماعه لو بقيتوا كتله واحده اقوى من الدعم السريع، تجيبوا سلاح من الدعم السريع طوالي بيقولوا يا سما هوي هوي، نقعد تحت، نحن كلنا ابناء اقليم، هاي حريه، سلام، عداله، نبني بلدنا، موضوع انتهى. لا، انت انا دايرك يا اخي بالله الدعم السريع وبالله الجلابي ذاته. انا معاك، انت بالله الدعم السريع. انا عشان ولا تقول لي احمد ده داعم الدعم السريع وداعم حكومه التاسيس، والله قاعد يدافع للدعم السريع. لا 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 لا، بالله الدعم السريع وبالله ده، بالله ده العسكري ذاك ذاته، بالله ما تخليه. يعني بيجي يمسك في الضرب، يعني بيمسك، بيجي بمسك في الضرب. لا لا لا، امسك في الراس، الراس ده.